السلام عليكم. اليوم عندي تزيين كيكة على شكل سيارة، حبيت أصورها وتشوفون طريقتها. هنا عندي كيكة اسفنجية مال كاكاو مستطيلة، بس أنا قسمتها نصين. شوفوا السمك مالتها. هنا نخلي البورد جوا، وخليت هنا ورق زبدة حتى من أزينها ما يتدمر كريمة. هنا حسقيها. عندي هنا حليب وشكر. وعندي كريمة عادي بيضة، وخليت عليها كاكاو باودر. أنا راح أفردها عليها. نفردها بالتساوي، ما تكون يعني جهة صاعدة وجهة نازلة، يجي بهالطريقة هاي. هنا أنا بعد ما فردت الكريمة، هنا عندي شوكولاتة بارشتها، وأي شي تبون تحشوها، جوز، أي شي يعجبكم، أو حتى لا تحبون بس كريمة عادي. هنا هاي عندي الطبقة الثانية، خليت فيها شوية كريمة حتى تلتصق بيها، وهنا أخليها بهالطريقة هاي، واضغط عليها بحيث تلزم ويا الطبقة الأولى. هنا عندي طبقة مثل هاي، بس قسمتها نصين حتى أخليها هنا. قبلها أخلي كريمة حتى تثبت. بالشكل. هخلي الطبقة الثانية. نخليها فوقاها بحيث يصير هذا الشكل مالتها، إذا تشوفوها. يعني أنا أريدها تصير على شكل سيارة. بعدها نبدي نعدلها بالسكينة. يكون الأفضل يكون منشار، سكينة مال منشار. أنا هاي الزائد نظل نشيله بحيث تصير على شكل سيارة مقلوبة. هنا شوفوا بعد ما صارت بهذا الشكل، هذا الزايد اللي بقالنا راح ناخذه ونخليه هنا. بالشكل. بحيث ياخذ لنا شكل السيارة اللي احنا نريد نسويها. هاي
شوفوا بهالطريقة. هيجي احنا نريد هذا الشكل. احنا بعدها ايش راح نسوي؟ راح نغلفها تغليفة بسيطة. يعني هيجي بس اسمه. اهم شي هاي بحيث تثبت، تعتنون بتغليفها، بس مثل ما قلت لكم تغليف خفيف، بس اسمه حتى شنو يثبت. بهالشكل. بالشكل هذا خلصنا تغليفها. راح اخليها شوية بالمجمدة، بس شوية حتى الكريمة تمسك على الكيكة وارجع لكم. هنا شوية عدلتها، يعني كان صاير عدل شوية، سويتها شلون المايل من هاي الجوانب، وهنا شلت ورق الزبدة، وعندي هنا كريمة بيضة، وهاي الفورمة هنا مبينة. هنا حبدي اسوي مكان الجامات. هنا عندنا هسه كريمة حمراء، هاي الفورمة استخدمتها. هاي الفورمة هسه راح نغلفها كلها بهاي. هنا هاي الفورمة اختاريتها ناعمة حتى النقشة تطلع ناعمة وحلوة، ما تطلع كبيرة. هنا بعد ما كملتها كلها، شوفوا شلون صارت بهالشكل. هنا عندي قطعتين مال شوكولاتة أنا مذوبتها وسويتها بهالشكل هذا. هاي راح أخليهن هنا، يعني العيون هالشكل.
وعندي هذا البسكت مال الأوريو، هنا راح أسوي مكان التايرات مال السيارة. واضغطها حتى تثبت. وتقدرون إذا ما يعني تقدرون عجين سكر تسووا على شكل قرص وتخلوها أيضا تصير، المهم على شكل تاير بالسيارة. هنا عندي أصفر، هاي الفورمة، أو تقدرون بدون هاي الفورمة بس تثقبونه. راح أسوي القلوبات مال السيارة بهالطريقة هاي. وهنا واحد، هالشكل. راح نسوي مال العين. وهاي كملت كيكتنا، شوفوا شلون طلعت حلوة. هذا شكلها النهائي. أتمنى تجربوها، هي صح شوية تعب بس شكلها النهائي يطلع كلش حلو ومرتبة. وإذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة وسووا لايك، وأشوفكم فيديو ثاني إن شاء الله.